جود مورنينج جود مورنينج مرحبا. ناطرينك انتوا انه بلش بمناقيش على بكره الصبح، انه على الساعه 7 فيني اخبركم سر واعي 4 ونص وناطر قول هلا بوعي للصبي ما بوعي للصبي، فهلا بقول لكم مين الصبي يعني. فما وعيته لمارك لانه متفقين نحن نبلش نهارنا على الساعه 8. اليوم قبل ما نبلش بالترويقه رح نبلش بشيء بعد اعظم بكتير بكتير بكتير، شغله انا مستحي من حالي ما كنت بعرفها. خلينا نبلش بالدور تا هيك نترك سسبنس، خبركم نعرفكم على مارك، نقول لكم نحن باي ضيعه وشو رح نعمل اليوم. معنا تقريبا نص ساعه لثلاث ارباع ساعه تتعرفوا بكل فخر على شيء كتير حلو بكبركم قلبكم وهيك بحببكم بلبنانيتكم بعد اكثر واكثر. طيب كترت حكي، نبلش مع مارك ومنقلع. يلا انا عندك جود هاي انطوني، مورنينج. سافا؟ تمام. كيف السربريز؟ واو عن جد واو، عم تشوفوا شو في وراه. يلا شوف. خبرنا اول شيء مارك، ذكرنا انت مين، يلا. ليش نحن اليوم مع بعضنا، شو عم نعمل ومنكفي. مارك بيروتي، ما بعرف بدي اخبر عن حالي. هلا انا معك اليوم، مش رح نقول. هلا انا هون اليوم لانه انا وياك بنحب لبنان. وانا بالنسبه لي اللي بيقولوا لنا ليه لبنان واخبار وكل هول هيدي بروف. يعني انا بالنسبه لي ما حدا فيكم بيعرف لبنان ما بيعرف زيتونات بشعله. كتير حلوين هالزيتونات بعقده. هلا ما رح اخذ خبر عنهم، بس انا من شي 15 سنه فان له الزيتونات. هلا بيعتبروا من اقدم زيتونات بالعالم، عم بينعمل عليهم دراسات. شي بعقد، بس ما بعرف شو لازم نحكي، لازم نتفرجي. يعني زيتونات بعقده قدام. هن معتبرين اعلى زيتونات اذا بدنا نقول بركي بالشرق الاوسط، لانه نحن هون عداه وبالعالم بالعالم. على 1200 متر. هول بتجوا بنوال بتشوفوا الثلج، يعني ما في زيتون هالقد بتشوفوه على الثلج، كبار لدرجه. يعني شو لازم تفرجي ليفهموا علينا. فانا بالنسبه لإلي بتحب لبنان بدك تحب زيتونات بشعله، بدك تكون تعرفهم. مش مقبول مثلا بركي انه ما ينحطوا على ليستة التراث، يكون في مطار رح يجوا يشوفون. بسافروا بفرنسا، بسافروا ليشوفوا زيتونه واحده، وبكريت ليشوفوا واحده. هون عندنا 11 حد بعد، كل واحده احلى من الثانيه. مشان هيك انا قلت بدي افرجيك اياهم اليوم. بتعقد. ثانك يو سو ماتش مارك. طيب نكست بونجور ريس. اهلا ميرسي انطوني. كتير كتير على استقبالكم بضيعتكم. ريس خبرنا اول شيء عنك، عرفنا عنك عن الضيعه قبل ما نوصل على الزيتونات. يا هلا وسهلا، اول شيء شرفتونا وفاجأتونا، وانا فخور وبفتخر انه حضرتك معنا هون وعم تتفرجوا على الزيتونات. مارك بتعرف هو مهندس زراعي وبيعرف شو هن هو الزيتونات وبيعرف قيمتهم. وانا رح فرجيك اياهم ورح خبرك انه هيدا اقدم زيتون بالعالم. هيدا عمره قديما على 6000 سنة كانوا جدودنا يعتبروه. نحن عملنا دراسة حديثة بالتعاون مع اليو اس ايد وبين انه عمرهم 2045 سنة. 2045 سنة يعني اقدم من ارز لبنان. ارز لبنان على الكربون 14 طلع عمره 1300 سنة. فبقى نحن بنفتخر انه زيتوناتنا هن اقدم كائن حي، ولحد هلا بيعطي زيتون وبنعصره بناكل اطيب زيت. وهلا بعد شوي رح اطلع على البلديه رح اعطيك كمان كادو زيت زيتون منه، هيدا معصور على البارد من هديك السنه. بعدنا عم نحرقصهم وبعد ما بدي فرجيهم بعد على الزيتونات، بدي عرفني بليز عن حالك وعن بلديتك عن ضيعتك الحلوه كتير قبل ما نفوت على الزيتونات. نحن انا رشيد جعجع، رئيس مجلس بلديه بشالي. نحن جوناس جون يعني انتخبنا بال 2016 جروب شباب تنخدم ونساعد هالضيعه. حطينا برنامج عمل وجربنا ننفذه وعمل نفذه بمساعدة العالم كلها سوا اللي حاطة ايدها معنا. بشغلة بتتميز غير الزيتون الأثري القديم. هلا بخبركم قصته اللي هو بسموه زيتون نوح. زيتون نوح الأثري لأنه عمره 6000 سنة. وحمامة نوح اللي غطت على أخذت له شقفة زيت غصن زيتون لنوع على السفينة، لأنه كانت المي مغطاية اليابسة. ويعتبر زيتون بشعلي أعلى زيتون عايش بالعالم. زيتون بيعيش على 800 متر، هيدا الزيتون عايش على 1200 متر، مشان هيك بيعتبروه أقدم زيتون. غير الزيتون الأثري نحن كبلدية أكيد حاطين إيدينا مع الوقف برعاية الزيتونات. عنا مشاريع، عملنا دروب بشالي تريل اللي هي 7 كيلومتر دروب بقلب الضيعة وعلى داير مدار الضيعة، بيوصلنا على كل الأماكن السياحية والتاريخية ببشالي. عنا قلعة الحصن اللي هي نقطة كتير مركزية، يعني عندها فيو كتير حلو على تلة. عنا أديرة مثل دير مردومة، دير مريشة، دير مرمامة، دير مرسركيس، السيد البلاطة. هودي كأديرة وطرقات كتير حلوة بالشير. عنا ببشعلي عفوقها. بشعلي هي الضيعة الوحيدة اللي بالعالم
تتضوى بيوتها وشوارعها على الطاقة الشمسية عند انقطاع التيار الكهربائي. يعني هيدي شغلة عملناها من سنتين وبعدنا مكفيين فيها. أكيد بمساعدة مولد كهربائي، لأنه هلأ ما عم تجي الكهرباء إلا ساعة أو ساعتين بالنهار، يعني مشان هيك بس لحد هلأ ماشيين وكتر خير الله. مشاريع بالضيعة. رح نحكي عن ريسايكلينج بعد شوي، بس خلينا نفرجيهم، حرقصتهم كفايه، صار 5 دقائق، خلينا نفرجيهم شوي الشجرات وبرجع زيتونات لك. أوكي. روعه، الاجواء بتعقد عن جد اليوم، هيك في فايب، في بوزيتيف فايبس حوالي هالشجرات، بياخذ العقل، بيفتح القلب. وهيدي الضيعه كتير حلوه اللي بلشت تعمل ريسايكلينج، اللي بتضوى عشيه بلا جنريتورز على الطاقه الشمسيه، كتير شيء حلو. خلينا نفرجيكم اول شيء، كترنا حكي كتير، الزيتونات عم نحكي عن، في ناس بتقول 2000، في ناس بتقول بدك 6000. ميكروفونيك بصورك انا؟ يلا يعني. طلعوا بس اول شيء تتعاملوا سكيل. تعرفوا شو يعني الزيتونه. إيه. الزيتونه بعد مترين او 3 امتار تحتها، علوا صح. الطريق من وقتها، صح. هالقد كبيره. كانوا يقولوا كانوا يصفوا السيارات تحت ايام زمان ايام 100%. الحروب لانه يخبوهم من الطيران. صح. هالقد كبيره. ما تحط ايدك على التليفون. لا ما راح اكزاكت، في شيء طلع عليك. بسيطة. بعدين ما ننسى انه أوكي. كانوا البدو سعيد هي يقطعوا الشجرة. من هون، البدو يقطعوا وكلهم يقعدوا بقلب الزيتونات ويحطوا معهم كل المعزة. أنطوني، Beautiful. تعال شوف تعال آخر برا. وحدة. هيدي قرب تعرف سريع عليها. طلعوا، خلينا نبلش بالدور. رح امشي معك. مارك جاي لعندك دقيقة. وينو عمو موسى؟ عمو موسى تعال. نحن بشعلة، مش بشرة، اوكي؟ شعلي جرد البترون. جرد البترون، بالبترون مش بقضاء بشرة. هيدي هي الشجرة، رح فوت لعقلبها، تطلعوا قديش كبيرة. هيوج. رئيس كانت لتحت، يعني كانت بعد مترين اوطى. كانت تحت متر من هون، بس جدودنا كانوا ما يعرفوا قيمتهم، يعرفوا انه بدهم يعطوا زيتون، يجيبوا جدودنا هالتراب ويفلشوه ويعلوه، لانه الشجره قد ما بتحط فيها تراب قد ما بتضلها تفرخ من فوق. هيدا المشكل، مشان هيك انطمروا. نحن بالدراسات ممنوع نبحشها، يعني اذا بدنا نبحش لنا حق نبحش شوي، ما لنا حق نبحش كثير. كل سنه بنشيل 3 سم 4 سم تنرجع شوي نقدر نبين. وبعدهم بيعطوا زيتون. وبعدهم لحد هلا وعدتك قلت لك بدي ذوقك من زيتاتها. طيب خلينا ليك نكفي. هالزيتون شو حلو، الحلوه، شو حلو، والحلو شو من حلو، شو ورا حلو. كمان اذا بتتفرج عليها احلى واحلى. شو حلو. اذا بتشوف هيديك يا انطوني كمان، هيديك نحن شايلين منها. يلا جاي، رح اخذ، رح نبلشهم بالدور من الاول للاخر. اذا انطوني اذا بتنزل على الطريق وبتشوف تيعرفوا شو هو الكبر من تحته. اوكي، رح نبلش بالدور من تحت الطريق، من تاني ميل من الطريق، وبرجع بطلع لعندك مارك. طلعوا مارك قديش مبين صغير قدامهم. خليك. أنا مش السكيل المضبوطة. هول 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يعني 11 وبعد في اثنين تحت بعد في الطريق. اثنين تحت الطريق صح. اوكي، من هون رح نمشي ونفرجيكم اياهم كلهم وحده. ترى كيف بتمد الزيتونه. اجمالا الشجره بتكون مبرومه برم، الزيتونه هيدي بتمد. كانت فرد زيتوني انطوني واصله لهون. على ايام القديم كسروا نصها تعاملوا اصحاب الجراج الطريق، لانه جابوا اول سياره على بشعلي، شالوا شقفه زيتونه وعملوا هذا الجراج تيفوت. يعني تخيل هيدا ان كاردو سيرك قد ايه كان كبره هالزيتونه. يعني 4 5 تخيل امتار لتحت، يعني هيديكي هيك، يعني عم تتخيل قد ايه الكبر. وقتها بنقول 11 متر الديامتر، يعني 11 متر الديامتر. 11 متر. نعم. او ماي جاد. اوكي، هات نكفي ونمشي. يعني بس تعرفوا الزيتونه هيك شكلها الزيتونه الطبيعيه، او هاي اللي فوق. اوكي، بس نعمل كومباريزن اللي ما بيعرف شو يعني 200 زيتونه. متر انطوني بدك تعتبر النمو. هلا استاذ مارك بيعرف اكثر. نمو الشجر على 1200 مش مثل نموه على 400 متر. يعني هو الزيتون مش معمول ليكون على هالارتفاع. عادة عم تعرف الزيتون على الأوطى وهيك، هون على هالارتفاع هالقد كبر لاقى مثل الايكو سيستم تبعه. فمن كل النواحي هيدي بتعتبر انا بالنسبه لي عجيبه. يعني هالقد كبار، هالقد من زمان، هالقد قدروا كبروا، وما فينا كثير بهين نحدد عمرهم، لانه عاده الشجر بدك تعمل شيء مسميه كاروتاج، بنعد الرينجز اللي جواتهم لنعرف عمرهم. هون بطل فيه، صار صعب، بدنا نعمل دراسات كثير متقدمه مثل كربون 14 وهول تنعرف عمرهم.
بيوتيفول. بتعقد. شوفوا الناس في هلا صاروا 300 شخص عم يحضرنا منبهرين يعني مش عم بيصدقوا شو عم بيصير. هيك هلا منظر من هون، يعني تخيل كيف عم بتعيش، يعني شو بدي اقول، انا ومغروم فيهم الزيتونات. يعني انتم من هون عايش بيناتهم، عن جد بيتي هون دغري فوقهم وبضلني مغروم فيهم. هيدي الشجرة مثلا نحن وطيناها، اخذنا ريسك وطيناها لانه منا للوقت شقة خاصة. صار لي 7 سنين هيدي الزيتونة كانت مطمورة لهون. انطوني هاي الزيتونة كانت مطمورة لهون، يعني انا صرت موطى منها هيدي الزيتونة 40 سم تبلشت كانت كلها هيدي مغطاية، بس ما إلنا حق نوطي فرد مرة. عم ناخد الريسك بهيدي الزيتونة اللي هي تخيل هيدي فرد زيتونة صرنا شايلين منها لحد هلا 40 سم، وكل سنة رح نمشطها ونشيل منها أكثر كمان تيكون بعدين تيكون إلنا حق، أو أولادنا أولاد أولادنا يبقوا يشيلوا من هود الوطي. انتبه، عنا أنطوني أطيب كرز، أطيب تفاح، أطيب عنب، بيعتنا على البركة وعلى البص، أطيب جوز، كل شيء عنا فواكه وكل شيء عنا موسمي. هلا أهل الضيعة كلهم هون عم بيزرعوا كل الخضرة بقلب الضيعة. طيب هات نحكي فرد مره ما زال وقفنا هون عن الريسايكلينج اللي عم تعملوه قبل ما نكفي نفرجيهم اكثر الشجر. نحن تعهدنا ببرنامج عملنا على رزنامة شغل، ومبدئيا كتر خير الله قدرنا مشينا فيها كلها سوا، حتى مشروع الصرف الصحي والمجارير تعهدنا نعمله وعملناه. بس بتعرف بالمشاكل المالية انعملت الانفراستركتور كلها، بضل في محطة تكرير اللي هي خاصة بشعلي هلأ بالوقت الحاضر وقفت، تنشوف كيف بدنا نرجع نقلعها. عنا لكن إذن عنا محطة الصرف الصحي والتكرير تنحمي هالزيتونات من التلوث ومن البيوت. هيدا واحد. 2، عملنا ضوينا الضيعة 24/24 بيوتها وشوارعها عند انقطاع التيار الكهربائي. كنا قايلين لأهل بشالي إنه رح نضويهم على الجنريتر، رجعنا ضويناها على الطاقة الشمسية وتحدينا العالم وعملنا أول ضيعة نموذجية تتضوى بيوتها وشوارعها على الطاقة الشمسية وقتها ما بيكون في كهرباء. 3، قلنا لازم هالضيعة تكون ايكو فيلج، لازم يكون فيها فرز، وبلشنا بفرز النفايات من المصدر. والمشكل انه بلشنا بال2020 اللي هو اصعب وقت، في عندك كورونا، جات الوقت عندك الكريز ايكونوميك، فبقى اهل بشالي كلهم متجاوبين معنا وعم نجرب وعم بيعرفوا قيمة اللي عم نعمله، وعم نجرب نعمل هلا كل الفرز تا نخفف زبالتنا، وشوي شوي ان شاء الله يا رب البلدية اللي بعدنا تقدر توصل على ضيعة 0 نفايات ان شاء الله. انطوني هلا انت لايف عنا على صفحه نيتشر، يه وانت لايف عندي. يلا خبرنا شو عم تعمل وين رح نعمل اليوم. ما قلنا لهم شيء نحن من عنا، وين نحن شو عم نعمل. نحن هلا ببشعلي عم نشوف اقدم زيتونات بالعالم، شغله كتير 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 حلوه، وعم نفرجيكم الشمس والطبيعه والضياء، عم ننتبه اكيد وعم نفرجي العالم نوع تاني او وجه تاني من لبنان تبع الاخبار تبع 8 يلي بعد شوي رح يفرجي انه نحن عايشين بالحرب العالميه الثانيه. فلبنان بعده احلى بلد بالعالم وعايزين نفرجيكم اياه، نفرجيكم حقيقته، وهذا عم نعمله اليوم تحت الشمسات وبالطقس البحر. اليوم عندنا كمان نهار لايف بعد على رح نروح بلدية على بشالي 100 كمان. بلدية انتوا بشالي. لايف كمان على بلدية بشالي كمان. يه اسم الله اوكي باك. ثانك يو ثانك يو بيج سنوب، ثانك يو سو ماتش. هلا اذا بدك يخبرك هلا عمو موسي جار الزيتونات عن خبرية الزيتونات. بنروح لعنده ناطرنا؟ نروح لعنده اذا بدك، يلا. ونفرجيك اكبر زيتونة حده. هون عنا عم نفرجيكم الزيتونات، طلعوا قديش قدام لدرجه طالع عليهم هيك مثل آلق صغار، كلهم فيهم جوره من تحت، تطلعوا فيهم. هول شو؟ ليكان. تطلعوا فيهم بتقولوا انه اكيد انه ميته يعني، بس انه لا ابدا مش ميته، عايشه مزبوط وحامله مزبوط. هون عندك موس وليكان. هلا بعدين بقول لك شو هن. راح اجي لعندك يلا. واذا حبيتي شيء في فوق خيار، بندوره، كوسه، شو ما بدك بتقطفي وبتاكلي. وتشوفي انطوني بحب يقطف وياكل من الارض دغري. وما تنسي تجيبي له معك نجاس، لانه عندنا نجاسات كمان طيبين. اذا في كوسه فريش انا ردي.
يعني هودي عمو موسى زرعون وتسلى فيهم. طلع لي هلا تخيلوا طلع لي قدامي جل كوسه. طلع هيدي هي طلعت لي. هيدي منين؟ لايف بتحفوها شوي بس هاي حي هيدي وحده مثل ما هي كوسه طازه سخنه انطوني اطيب من الخياره. انطوني تعال شوف هيدي. وين عندك اثنين. هاي واو. وهلا شوي بس لانه عليها هيك مثل شعر صغار. ايه رائعه. اوكي مارك جيت لعندك. يلا وين هالزيتونات؟ شو بدك تفرجيني؟ تعال شوف. انا هيدي الزيتونه دائما ام اميزد فيها. هيدي لانه مثل ما قال لك قبل رشيد انه هيدي كلها فرد زيتونه. سو هن لانه علّوا عرس ابنه لزوزو. ايه انا حاضره فيها. أوكي. يعني امينه السر تبع البلديه كانت واتيه يعني؟ ايه هيدي كانت واطيه. لا ايه عم وكنا نفوت لهون وكان عامل قعده بقلبها وحاضرين سهره العرس تبع جوزيف هون. عمو موسى وينك؟ بس الفكره هي الاهميه بهيدي الزيتونه انطوني انه ليك قد ايه كبيره. تخيل يعني عم نحكي ليك من ريون بعدها ليه عايشه؟ لانه بعدها هي موصوله بتحت موصوله ببعضها. يعني اذا شي نهار صار بروجي ليتفضى تراب بتبين فاكيد مهم تضلها عايشه. وليك الكبر. يعني مين بيقول انه نحن هلا على قد ايه؟ على 1240 متر زيتونه عايشه هالقد بتعطي زيتون لليوم بيعملوا منها زيت زيتون. وفي بروجيات ليتكتروا من هذه الزيتونات. يعني انا بحس كل حدا عم بيحضرنا انت عم تعمل لازم يكون مثل امباسادور لهالزيتونات يعني لهالمنطقه كمان. بيوتيفل. ارجع قريت افرجيكم اياهم عن بعيد وبدي اقول ميرسي كثير لميادة توربي. زيتون بالعالم واعلى زيتون بالعالم وما حدا يخبرنا انه في زيتونه بالقدس كبيره. مش مزبوط. الزيتون بالقدس الكبيره هيدي على المي وعلى علو واطي. هيدي اعلى زيتون ما في. يعني هيدي بايام شباط. يعني انا يا ريت في فرجيك الصور. عملوا منها تامر الدوله اللبنانيه عليها ثلج. يعني زيتونه بتهدي عليها ثلج بهالكبر. منا هينه منا بالامر الهين تقاوم كل الطبيعه وتضلها عايشه. مرحبا. يا أهلا. انت جار الزيتونات. يا أهلا. عرفنا عن حالك. طمني عنك. موسى وهبي. خبرني استاذ موسى. خبرنا عن هالزيتونات. خبرنا عن هالعظمه. يا أخي إيش بدي خبرك عن الزيتونات. هيدي زيتون. هذا زيتون نوح بيقولوا له. بعدين هيدي ما كان في حيط هون. عمروا الحيط وطموهم وشالوا قلبها هيدي ضيعانة. ليك شو هالدايرة شو 20 زيتونة بفر كعب. شو بدي خبرك. شو بتتذكر اخبار عنهم؟ طب كيف قطعوا هالحروب وما صار لهم شيء؟ شو بدي نصير هيدي شجرة بارك فيها المسيح. هيدي الله حرزها. بعدين قد ما تبهدلها وهذا ليك كيف يابسي من هون ومن هون ومن هون وبعدها فوق وبعدها بتعطي مثل كأنه مثل عنقود العنب بيبقى الحب فيها. أحلى زيتون بالعالم. أطيب زيتون. شو بدي خبرك. بعده بيطلع زيتون لهلا. بنرجع بعده بيطلع زيتون وبعده بيطلع زيت لهلا. كيف لكن السنة ما في حملات زيتون بس عم الأول كانت مثل عنقود العنب كل الزيتونة. روعة. ميادة ثانك يو سو ماتش اجين. رح فوت اكثر بالتفاصيل. بيج سنوب ثانك يو. رح فوت اكثر بالتفاصيل وفرجيكم الشجر. فوت امشي بيناتهم شوي انجوي ذم قد ما بتقدروا. وهيدا ان شاء الله فيديو للتاريخ. فرجوا اولادكم عظمة هيدا الارض اللي دايما بنقول ليش احلى بلد بالعالم؟ لانه ارض مباركة وجدودنا حافظوا عليها ونحن بدنا نضلنا محافظين عليها. جدودنا قعدوا بالثلج وبالسقعة وبالتعتير هون وحافظوا على هالإرث الكبير ونحن واجباتنا وضميرنا يجبرنا انه نحافظ عليه. خبرته شيء رشيد ليه بسموهم السيستر اوليف تريز اوف نوا وهيك ولا ما؟ لا بعد هو زيتون نوح الأثري. هن بيخبروه زيتون نوح كنية. خبرت شوي عن الخبرية. شو بدك تخبرني؟ يلا هي الفكره انه هلا هي مثل ما قلنا خبريه. يعني نحن ما كنا ايام نوح موجودين هون بس الفكره بيقولوا انه هالزيتونات لانه كثير عاليين وقتها نوح يعني بتعرف صار في ديلوج الكولومب راحت وجابت زيتونه
فبيقولوا انه هو لانه كانوا اعلى زيتونات كتير عاليين، سو بروبابلمون هن زيتونات نوح لانه شافوهم على العالي وهيك. هلا بتعرف انه هي في حكي تاني انه هوليك على المقررات مش بلبنان بارمينيا، بس هذا كمان الاعتقاد يلي هون موجود. مش هيك بسمون ذا سيسترز اوليف تريز اوف نوا، يلي هي مطرح ما الكولومب جابت الزيتونه ورجع السلام وهالخبار. سو هذا كمان شغله حلوه. هاي البروشور تبع دروب بشالي، وهيدي الاماكن الاثريه اللي بيقدروا يزوروها اهالينا. لكن بدي ارجع اذكركم اسمها الضيعه بشعلي مش بشري، هيك بينكتب. ليك الزيتونه هون بتلج كيف هي غمرة الثلج، يعني عم تتخيل الثلج حسها ارزه. اكزاكتلي. بدك تشوف على نوال كيف بزينوا كثير حلو. وهون بنعملها كلها مغارة الميلاد بقلب الزيتونة، مغارة يسوع. يعني ريس في 380 شخص عم بيحضرنا هلا، بدك توعد قدامهم انه بدك تبعت وراي الجمعه الجايه او اللي بعدها نعمل حلقه عن هالضيعه العظيمه اللي بعد ما تصورت مزبوط. انتوني نحن انت بعد مش عاطينا حقنا. بدي ناخذك على مشوار كتير مهم تفرجيك شو يعني بشعلي، تفرجيك اساسا كل اللي بيجي لعنا بينغرم فيها. واول سفير اذا بدك اعلامي لعنا هو مارك بيروتي. مارك عملنا شوي ساين، ونحن قد ما فينا نعمل وما رح نقصر تا نوصل هالاسم بشعلي لكل العالم، وخاصة من خلالك، واكيد ناطرينك. يلا انا ريدي، انا قدها. رح نكفي البرمة على الشجر. هو ملك الدقيقة انطوني ناطرينك فوق. يلا وصل. بس كنت بدي اطلع بدك صور عنك هيك انت تكون يو ان جو مصورك. انطوني انا بدي اطلع مع رفيقك قال لي عن الوصيف. بدي اروح معك على ايه اوكي، بدي ارجع اروح معك على طيب لا على قدام على الارما. ايه نروح شوي على الفرن. عم لحق وحدنا لقطة الانترنت وماشي ورا. يلا يلا هي بتوجع الايد مارك بس تخبرك. ما تعطى الهم، اهم شان هيك عم باخذ عنك. طلع يعني اذا نحن في كثير عم بيكتبوا لك قصص انطوني، ما بعرف اذا بدك تقريهم، بقري لك اياهم بعدين. يلا قريهم. تخيلوا طلعوا unbelievable. ومنيح قديش يعني عم نحكي 6000 سنة، يعني 6000 سنة خلينا نقول 2000. ايه. بس ب 2000 سنة في 2000 سنة الناس وعيت كفاية، ما حدا صح. يوصل يقول هيدا قديمة شكلها يلا هيدا نقصها. يعني في ناس يمكن سقعت، في ناس كانت بدها تتدفى ما قصتهم. قديش قطعوا يعني مش معقول ما يكونوا مقدسين ومحميين طبعا هي قطعوا كل هالوقت. صح. في كثير عم بيسلموا علي على فكره من عندك. انطوني بدي خبرك شيء، بدي اقول لك شغله على قصه لانه تنكون كمان شوي ساينتفك. يعني انا اول مره جيت على بشعلي كان مكتوب هون وزاره السياحه حتى انه عمرهم 6000 سنه. هلا اذا بتفوت حتى على ويكيبيديا او حيلا مطرح بحط اقدم زيتونات بالعالم. هلا صار في دراسات، يعني رشيد حب انه يعملوا دراسات مع جامعات، والهيئه رح يطلع عمرهم بين 2000 سنه وهيدا. ديجا 2000 سنه هو شيء عجيبه. عرفت عم نحكي عن زيتون، اذا بتطلع عن كل زيتونات العالم ما في بال 1300 و1005 وفي كتير حكي انه في اكثر. فهيدا هون عن جد نحن هلا قدام شغله فينا نعرفها على العالم كله، انه نحن بلبنان يمكن عنا، بقول يمكن لانه بدها شويه دراسات، اكبر زيتونات بالعالم. هي اول عجيبه. ثاني عجيبه انه نحن على 1200 وشي والزيتون عايش، يعني معروف انه الزيتون مش لهون، فشي بعقد وبعدهم هلا بيعطوا زيتون. فلازم يعني تكون هي اولويتنا. اذا حدا عم بيحضر لازم ما بعرف يعملوا فاندز ريسيرش لنقدر نكتر منهم، نقدر نحسنهم، نحميهم. انا بالنسبه لي لازم نعمل متحف بهذه المنطقه عن الزيتون وتراث الزيتون ينلقط. يعني عرفت يعني يعملوا مثل تريل ليجي حدا. انا شايف مره متحف زيتون بتصور لازم نعمل هون، اولادنا يعرفوا شو معناتها. يعني بتعرف قد ايه في امثال جايه من الزيتون. يعني 100 خبريه مثلا واحد بيقولوا له قليل المروه له علاقه بالزيتون، في اخبار قد ما بدك له علاقه بالزيتون. انا بحس بشعلي فيها تكون هذا السفير تبع الزيتون بلبنان. اكسلنت. ماريا كايان ثانك يو سو ماتش. ميرسي للكل، ميرسي لكل التعليقات، لكل الكومنتس، لكلكم من كل بلدان العالم. شو مالك؟ تصورك انا بس تصورك. ما وجعتك ايدك شو؟ لا خلص روح. بدي فوت بالتفاصيل وبدي اخذهم اول شيء على اول التري كيف نقول هون. نحط هيدي هون. شوف بس عن جد يعني طلع اذا انا بس وقفت هون. imagine how great. خليك نرجع من دون ما انتحر انا. جرب ما توقع. انشورنس ما بتغطي. بعدهم بيعملوا زيت زيتون، بعدهم عايشين. في حدا عم بيقول لنا نشرح له ليش قلنا قليل المروه من الزيتون. يلا ريدي نشرح؟ بليز. اوكي يلا هات هلا على السريع رح خبرك. يلا اوكي. بيقولوا بتعرف انه من زمان كان انت لما بتجيب الزيتون بيجيبوا هذا الحجر بحطوا الزيتونات عليه، بيرجعوا بحطوا الحجر الثاني. في زيت
اول ما تحط الحجر قبل ما نبلش نبرم وكذا بينزل لوحده. هيدا اللي بينزل من دون خاصيه من دون افار، هيدا بسموه المروه. هيدا مروه الزيتون. ذاتس واي لما حدا بيقولوا له قليل المروه يعني انه هيدا انه عرفت كيف هاي الفكره تبعها. كثير اخبار على الزيتون بتعقد. فسالونا نعمل حلقه عن الزيتون، عن جد نعمل حلقه كامله عن الزيتون. وهلا رح يقرب الموسم، وعدكم بديرمي ماس طلع اكيد على الكوره اكيد، وتقلكم مزبوط ما كنت عارف انه هون بيعملوا، فاكيد برجع لعندهم ساعه اللي بيصير وقت العصر. هون هن واقفين حد بعضهم حد الطريق. شيء عظيم، شيء عظيم عظيم عظيم. طيب بننزل بنفرجي الضيعه انتوا وين وشو فيكم تجوا تعملوا بهيدي الضيعه. خلينا نحكي عن الزيتونات. وهول التريلز، هول التريلز كل المحلات السياحية بالضيعة، برجع بقول بضيعة اسمها بشعلة، مكتوبين هون. فإذا حدا بده يعمل برنت سكرين هلا نحن عم نصور وتعملوا زيارة. طيب 3 مور مينتس نعمل برمة سريعة ونرجع بنكفي بننزل لتحت وبنرجع بنكفي في لايف تاني بعد ربع ساعة منقوشة. لقينا فرن، رح نفرجيكم فرن جديد. بدك تجيبها معك او لا؟ يلا اعطينا انا رح عنك. اوكي كمان زيتون. برجع بقول لكم بتعقدوا، ميرسي لانه لقيتونا هلا. هول الزيتونات من اقدم زيتونات بالعالم، اذا مش اقدم زيتونات بالعالم، بعدهم عايشين، بعده بينعمل منهم زيت زيتون، بعده بينعمل منهم زيت. موجودين بضيعه اسمها بشعلة. وهلا بنخلص اول لايف، بتاخذوا بريك، بتشربوا قهوه، تفوتوا على الحمام وبنكفي بنلاقيكم بالترويقه بعد تقريبا ربع ساعه. بعد في زيتونتين بدنا نشوفهم تحت الطريق قبل ما نوقف. هلو هلو هلو. نضيفك توت بلد احنا بنحبك. ميرسي ثانك يو. يعني نحن من المتابعين مع الزراعه ومع ميرسي يا جماعه بتعقدوا. فيكم بضيعتنا هيدا الشيء. ثانك يو تفضل. اوكي ميرسي ضاعت. ثانك يو. والله شو حلو. وين غير بلبنان في هيك؟ وين بغير بلبنان؟ فتحوا الباب ضيفونا توت عن جد. وين بغير بلبنان؟ كاسك unbelievable. ثانك يو سو ماتش. راجع هلا بنرجع لكم الفريغه بعد شوي. شربها ردة. ميرسي. خوات هيدي وحده منهم انطوني. unbelievable ما عم صدق. لايف فيد اوف ذا اكشن تتشوفوا اكزاكتلي شو بيصير معنا تما تفكروا انه تمثيل. هيك شو حلو. واو عم نقرش ثلج هلا. هيديك الثانية، هول كمان بيكونوا صاروا شافوا الكل يعني. شو حلو يا مارك. رغم كل شيء لو شو ما صار بضل اطيب شعب بالدنيا. اي والله. شو هالضحكة الحلوة، شو هالاستقبال الحلو عن جد. ونحن بس تقول لك يعني اكيد بيعرفوا نحن during the corona during الكريز ايكونوميك وديورينج كل هول وليك مزبوط. يعني. وهيدا وحدة بعد. انطوني قرب بدي افرجيك هذا. بتعرفها هي؟ شو هي؟ سو انا هيدي كل طفولتي. هلا هيدي بنسميها عندها باللاتن اللي بهم اسمها اكباليوم. هلا بالعربي بنسميها او مقتل حمار او خيار البغل، كل هالاسامي وهيك. هلا هيدي مثلا في دراسات انه بتفيد السينوزيت وكل هول، بس نحن وصغار بدك تبعد وتصور كان نلعب فايتس فيها. احسن ما تجي عليك. شوف واو شو صار؟ نلقطها. هلا هيدا منا مسنودة وحده بس شبهت كيف دغري فقشت. فهول هلا اذا رجعنا لقينا شي وحده هون ركز هون هلا. ايه يلا. انتبهت؟ هيدي البلانت طريقتها لتتكاثر هي هيك مثل ازايف بتكب للسيدز ما يطلعوا حدا. طب وشو الليكويد بيلزق بيدبق مي؟ هلا هيدا مثلا بس ما يستعملوه لانه منا كثير. هيدا في ناس بحطوها بالمنخور للسينوزيت، في ناس بحطوها كثير خبار للصفيره وهيك. هيدا ليكويد هو جوا. هي لما تستوي فينا ناخذ وحده بس هيك نرجع نشوف مؤاخذة لحقوا. هلا لانه لا هيدي ما مستويه، بدنا نلاقي وحده مستويه. عرفت؟ هي تقول لك شو الفكره تبعها. ولا يا مارك لك منافع. ايه بيقول لي ايه. الفكره من هيدي انه لما تستوي هي اول مره بشوفها. ايه لما بتستوي
تقدر تتكاثر وتكب البذر تبعها. صاروا بعيني انا هون اذا منتبه. تتكب البذر لانه ما بدها هي تتنافس مع اولادها على زيت المطرح، بدها بذراتها يطلعوا بعاد عنها. هيدي الفكره تبعها. عملت هيدي الطريقه لتكب البذر بعيد. اول ما تستوي بدق فيها حيوان او حدا او شيء، بتروح بتكب بذر وبتتكاثر. رائع رائع رائع. مش لاعب فايتس فيها انت صغير؟ مش شايفها بحياتي بعقول، مع انه انا إذا ربيان بدك وحدة تانية. بالجبل بكسروين، بس ما كان في منهم كسروين يعني. بلا في بكسبان، هي مش حجه. نحن عم نشرب ديس عم تسأل شو عم نشرب؟ عم نشرب توت. شراب التوت. شو هالكرم، شو هالناس، شو يا عمي عن هيدا جد. نحن يا ضيفنا ان زرتنا لوجدتنا. في وحده ثانيه؟ نحن ضيوف وانت رب المنزل. انطوني شكلها وبركي في وقت وحدة بتجي بدنا نعمل تريل درب بقلب الضيعه، وبتمرق على كل بيت وبتشوف كل بيت شو رح يحطيك ورح بتكون عم تحقق لي حلمي. لا عن جد رح نعمل لك شغله كثير توب روعة. وين رحت؟ روق مركدني ورا. هيدي الزيتونة الثانية. You can't imagine قديش مبسوطين. اوكي هات نشوف. رح نجرب تكون شي وحده. بس يو ريدي؟ I'm ready. بدنا شي وحده. هون كلهم مش مستويين شكلهم. ما لقينا. بدنا وحده مستويه صفرا. هيدي لا كمان بعد ما استوى بعد. جينا على الفاضي. وقت بتجي بيكونوا استووا. طيب إلها إفادة؟ إلها من هون بيستعملوها شيء بتضيع بشيء؟ هيدي مارك بيعرف فيها. قلت لك انه في كثير بنسميه تراديشنال نولج، ما مثبت، بياخذوها لل شو اسمه قلت لك من شوي هلا سينوزيت بالمنخور وهيك. في ناس بياخذوها للصفايره، بس ما في دراسات انه نستعملها. ليتس كيب ات از توكسيك بلانت لهلا. ما نستعملها. السماعات عم شوف هيدا اكزامبل عن دروب. طلعوا البيوت القديمة والدرب والطرقات. رحامة هيك تمشي صغيرة. شو حلو. يلي ما بيعرف السماء بيطلع هيك على شجرة. اوه ماي جاد. الله شو حلو. بونجور، كيفك اليوم؟ وعلى الحيط. I love it. والزيتون عندكم زيتون منيح. شو لك شفت السماقة وقت ترجع بس ما رح تكون حمراء. بس شو بدي اعمل؟ نعطيك سماقة. عن جد. طيب بنقول لهم باي وبنرجع بنلتقى بالترويقه دغري. يلا لكن بعرف كثير كتار صوت 450. ما بالكم وقف قديش بعيد الفرن؟ الفرن لا بدنا نمرق ناكل شوي عند عمو موسى. طيب رح نوقف هون. بتعرفوا خليكم معي بعد شوي. يلا هيك قاعدين وانا مبسوط وانتم مبسوطين. Let's do it and continue. Yes. هلا اذا لقيت قصص انا هيك على الطريق بخبرك. انا خلصتهم انت لا. سوري؟ طيب اوكي. سوري؟ هلا شو بنعمل؟ الصينية هون. بنردهم على الصينية. مثل ما قلت شربها ردها. اشربها رد. ثانك يو. صحتين. ميرسي بوكو. اهلا وسهلا. باي هاي. اهلا تفضلوا. بتعادوا عن جد. بتحب ندوقك الكشك البلدي؟ مش هالمرة، رح ارجع لحلقة تانية بعد شي جمعة وجمعتين. حسينا الزيارة مش اكل. لا في من كل شيء، بس انه اليوم سريع. نحن بس بدنا نعمل سياحة بلبنان، عم نفوت على البيج تبعك حتى نعرف وين بدنا نروح. ميرسي. بوسكم ميرسي دكتور كثير. بيروت انبسطنا شفناك كمان. اهلا وسهلا فيكم بضيعتنا. خويت. نطلع من هون؟ يلا ليتس جو. بونجور. رجعنا. اها مربطين. انت ما بتزبط زراعه. بونجور. خلص دغري بشوفوا اكل. بيشوفوني اكل. ما هي زعتر الك. يا تحمست على هون. طلعوا مع السمسم بالوجه. ايه مالبري صح. التوت مالبري عم بيسالوا. انا عم جاوب. عرفت الفانز تبعك عم بيسالوهم جاوبوني. هون ايش رح نشوفهم هلا؟ اذا بدك بس هودي بدي اخذك على الفرن. اوكي. تبقى على الصاج، يعني في صاج وفي فرن هيك. رو ها اوكي. التين والسمسم. تفضلوا علوا حبيبي. واو لازم تدوق. يا عمي وزعت انا الكاميرا مان هلا.
وهي حلوه قبل النعناع. ما قدرت، مش معقوله فت لي نظري من تحت. بس هي انتبه فيها توم. كل انا ما حطيت خضره الا من الزريعه، يعني هيك كله هذا كله من الضائقه من هون جنينه. اوكي توب. اعطيني رايك. يلا طيب بتعادوا يا جماعه عن جد. شو؟ غير شكل. شو حطيت؟ مربى التين بس وسمسم. عليها سمسم. هيدي كثير طيبه. هيك قاعده. هذا الزيتونات من عنا، يعني طول لميا العمر. بتظبطهم. عم تتخيل قاعد على قاعدة أقدم يعني في ناس كاتبين عن بشاري اللي هي شو اسمها؟ كاتبة دنماركية، انه بيقولوا لك الزيتون اقدم من الابجدية، يعني الشرق الاوسط اساسه بلش من بشعلي من هالزيتونات، لانه الزيتون محل ما في حياة في انسان، وهودي مزروعين على الخيط. يعني قبل هالزيتون كان في عالم ببشعلي عايشين، لانه هودي مش طالعين بالطبيعة، هودي مزروعين زرع. شفت كيف يعني بلبنان وين ما بنروح بتطلع الابجديه من عندهم وخبار. مش انا اقطع لك اياها. لا هون قبل الابجدية. انا من جبال مش هقطع لك اياها. اجا وفد من اليسوعية من جوني، بقيوا سنة يدرسوا هاني بالزيتون تيعرفوا قديش عمره. طلعت النتيجة انه هاي الزيتون رايح من هون على ايطاليا، مش من ايطاليا جاي لهون. اها. بقيوا سنة. انا بصدق انه في واحد طلياني من زمان اجى اخذ الزيتونات، إيه. شفنا بنعمل منقيش زعتر، إيه. قام اخذ الفكره زاد لها بندوره وسميها بيتزا. مظبوط. هذا خبير. طيب بتعادوا ما بنشبع منكم 15 minutes وبنرجع بنطلع لايف تاني بالترويقه. مين وايل هيك بس قاعده خفيفه من نرجع بنقلع بعد 15 دقيقه. ما تفلوا محل مثل ما قلت لكم، حضروا القهوه جات بوب كورن. وي ويل بي باك. مقلة بيض، شو رايكم؟ لا عندنا برمة كثير.